السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ اللہ پاک آپ سب کو ڈھیر ساری خوشیاں عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ سے بات کرنے والے ہیں سورہ یاسین کے بارے میں۔ سورہ یاسین ایک ایسی سورہ ہے، الحمدللہ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو مکمل طریقے سے بہت ہی پیارے انداز میں سورہ یاسین کی تلاوت سنانے والے ہیں۔ سورہ یاسین کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بہت ساری احادیث مبارکہ سورہ یاسین کی فضیلت پر مبنی ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جو شخص سورہ یاسین کی تلاوت کرنے یا سننے کا عادی ہو جاتا ہے تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی امان میں رہتا ہے، اس کی تمام دلی حاجتیں قبول ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ جو بھی انسان روزانہ سورہ یاسین کو ایک مرتبہ سن لے یا پڑھ لے اور کسی بھی اچھے کام کا آغاز کرے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ پاک اس کام میں خیر فرماتا ہے، اس کے لیے بھلائی فرماتا ہے۔ موت کا وقت عنقریب ہو، حضور نے فرمایا اس بندے کے عنقریب کھڑے ہو کر کے کوئی بھی انسان ایک بار سورہ یاسین کو سنا دے تو عذاب کے فرشتے دور ہو جاتے ہیں، اللہ پاک اسے سکون عطا فرماتا ہے، اس کی قبر سے عذاب کو دور فرما دیتا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری احادیث مبارکہ ارشاد فرمائی ہیں، جو انسان سورہ یاسین کو روزانہ ایک مرتبہ پڑھنے یا سننے کا ماحول بنا لیتا ہے تو اس کے گھر میں کبھی بھی فاقہ نہیں ہوتا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، کوئی بھی انسان دن میں روزانہ ایک مرتبہ سورہ یاسین سننے یا پڑھنے کا عادی ہو جائے، اپنی عادت میں شامل کر لے۔ سورہ یاسین کی ایک تو فضیلت نہیں، اگر میں فضیلت بیان کرنے پر آ جاؤں تو راتیں گزر سکتی ہیں، دن ختم ہو سکتے ہیں، زندگی پوری ہو سکتی ہے، پر سورہ یاسین کی فضیلت میں بیان نہیں کر سکتا۔ سورہ یاسین اپنے اندر اتنا پاور رکھتی ہے، حضور پاک نے ارشاد فرمایا، یہ سورہ یاسین کو قرآن کا دل کہا گیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے، اسی طریقے سے قرآن پاک کا دل وہ ہے سورہ یاسین شریف۔ تو سورہ یاسین شریف کی برکتیں ایسی ہیں جو انسان اپنے گھر میں اتنی تیز آواز سے پڑھ لیا کرے یا سن لیا کرے، یا ہمارے چینل ٹی ایس ورلڈ کے ذریعے یاسین شریف کو سن لیا کرے، اپنے مکان کی کسی بھی کونے پر اتنی تیز آواز سے یا پڑھ لے یا سن لے تاکہ مکان کے چاروں کونوں پر آواز چلی جائے۔ آخر اس کی برکت کیا ہوگی، اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ آپ کے مکان کے اندر کیسی بھی آسے بھی پریشانی ہو، جناتی پرابلم ہو، کیسی بھی مشکل ہو، بڑی سے بڑی پرابلم ہو، یاسین شریف کی برکت سے دور ہوتی نظر آئے گی۔ بھوت پلیت شیاطین خبیث وہ سے دور چلی جاتی ہیں۔ تو یاسین شریف کی برکت یہیں تک نہیں بلکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم جب بھی کسی کام کا آغاز کیا کرو تو ایک مرتبہ سورہ یاسین یا پڑھ لیا کرو یا سن لیا کرو۔ جو شخص ایسا کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ہر قدم پر کامیابی کامرانی عطا فرمائے گا۔ آپ لوگ بہت جلد کیا کرتے ہیں، بہت سے لوگ عادت بنانے کی کوشش کرتے ہیں، 2-4 دن پڑھتے ہیں، اگر انہیں خیر و برکت نہیں دکھتی ہے تو انہیں صبر کے ساتھ کام نہیں لیتے ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ آپ لوگ اللہ پاک کی ذات پر امید رکھتے ہوئے یاسین شریف کی تلاوت کیا کریں یا یاسین شریف کو سن لیا کریں اور صبر سے کام لیا کریں۔ انشاءاللہ جب ہمارا عقیدہ مکمل ہوگا تب دل سے ہم یاسین شریف کو ادب کے ساتھ اور آگے یا پیچھے نہ کرتے ہوئے شروع سے جب شروع کریں آخر تک مکمل طریقے سے یاسین شریف کی تلاوت جب ہم سنیں گے، دل سے سنیں گے تو اللہ پاک ہماری مشکلیں ضرور آسان فرمائے گا، ہماری تمام پریشانیوں کو دور فرما دے گا۔ اگر ہم قرض میں رہتے ہیں اللہ پاک ہمارے قرض کو دور فرمائے گا۔ اگر ہم کاروبار کرتے ہیں اس کاروبار میں خیر و برکت دکھائی نہیں دیتی، کاروبار کبھی چلتا ہے کبھی بند ہو جاتا ہے، کبھی ہمارے کاروبار میں من بھی نہیں لگتا ہے، تو ایسے عالم میں یاسین شریف کی برکت سے کاروبار میں خوب خیر و برکت ہوگی، غیب سے دولت آنا شروع ہو جائے گی، دولت کا انبار لگنا شروع ہو جائے گا۔ اگر آپ اب تک قرض میں رہتے تھے اللہ پاک آپ کو اس کی برکت سے نجات عطا فرمائے گا، آپ کے گھر میں خیر و برکت عطا فرمائے گا۔ آئیے دوستو سن لیتے ہیں یاسین شریف کی تلاوت۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین
والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي العبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون
ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان
إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لتمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناه على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأ أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن
فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي العبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناه على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأ أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم.